السلام عليكم. اليوم جبت لكم الحرشه بالفينو، ما فيها لا سميده رقيقه لا سميده غليظة، وسهلة واقتصادية. نتمنى تعجبكم وان شاء الله غادي تعجبكم لانها مجربه وهي المعتمدة عندي وما غاديش تندموا عليها. غير جربوها وراه غادي تعجبكم بزاف بزاف عاد، وكتبقى رطبه وروعه ولذيذه. المقادير كالتالي: كاس ديال 3 الكيسان ديال الفينو مغربلين، كاس ديال الزيت، وجوج كيسان ديال الماء، خميره ديال الحلوى والملحه والفينو باش غادي نمرمدوها، وواحد ال sachet ديال خميره الحلوى. كناخدو الفينو 3 الكيسان، راهما مغربلين قبل. كنزيدو عليهم كاس ديال الزيت، ديما كاس عبار العنبه، وكنبداو نلبسو هذاك الفينو بالزيت غير بصباع يدينا، يعني نحاولوا ما نخدموش يدينا كاملة، غير صباع يدينا. هانتوما كتلاحظوا دابا في الفيديو راني كنخدم غير بصبيعاتي، حيت من السر ديال الحرشات هو ديك الخدمة ديال الصباع، الخدمة ديال الاصابع. ما نوركوش على هذاك الحبات ديال الفينو باش ما يجيوش مدقسين. ها هو حنا دابا هنا لبسناه مزيان. واحد المعلقة كبيرة ديال سنيده، ديال السكر سنيده، راني نسيت ما حطيتهاش في المقادير. الملحة، معلقه صغيرة ديال خميره الخبز حبوب، ساشيه ديال خميره الحلوى. كنخلطوهم عاوتاني غير بالاصابع حتى يندمجوا بعضياتهم مزيان كما كتشوفوا في الفيديو. كنلبسو مزيان هذاك الفينو حتى ينسجم هذاك الخليط كامل بالاصابع ديالنا دائما. من بعد كنزيدو كاس ديال الماء، ديما كاس عبار العنبه، نبداو نلبسوه حتى يتخلط الماء مع العناصر كلها اللي وضعناها في الفينو بهذا الشكل هذا، ديما بالاصابع. كنبقاو غير شوية بشوية حتى كنلبسوها مزيان. كنزيدو واحد شوية ديال الماء، كنبقاو حنا كنلبسوها بصبيعاتنا وكنزيدو الماء شوية بشوية حتى كيجينا داك الخليط اللي كنقلبوا عليه، واحد الخليط ما هو خفيف ما هو ثقيل. كنبقاو نزيدو الماء، تقريبا خدات لينا كاس ونص ديال الماء. من بعد كناخذ واحد الغطاء ديال النوتيلا، داك القرعي ديال النوتيلا، وكنهزو من العجين ونرشوه بالفينو كما في الصورة، ونوضعوه بهذا الشكل هذا. نرشه بشوية ديال السميده، شوية ديال الفينو، يعني راه ما كنخدموش السميده بالمرة. نعاودو عاوتاني بهذا الشكل هذا. نفس الطريقة اللي درنا في الاولى، ونبقاو غاديين بهذا الشكل هذا حتى نكملوا هذاك العجين ديالنا. ها هو ملي كملناه حطيناه في المقله، غنمشيو نطيبو على نار متوسطه. وها هما ملي طابو جاو رطبين وطيبين. وعلى فكرة هادو راه كيبقاو تقريبا اكثر من 3 ايام، كيبقاو ما كيقصحوا ما والو، عكس السميده. السميده حيت كتقصح كتبات غير ليلة وحده وكتقصح. انا غنحل لكم وحده وغادي تشوفوها طيبة من الداخل، وجربوها وان شاء الله غادي تعتمدوا عليها. راه كتجي غزاله ورطبه، وبالصحه والراحة.